رح نكون معكم بمراجعات live على الفيسبوك مع أقوى معلمين بالمملكة ابتداءً من 2/12. كونوا معنا، ضلوا متابعين معنا على الفيسبوك حتى ما تفوتكم الأوقات. أبواب معكم وين ما كنتوا.